السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن سؤال كنت اتسألته في التعليقات أكتر من مرة. سؤال الناس المبتدئين بيسألوه إزاي ما نعملش نشاز واحنا بنعزف على الكمانجا، أو نعمل صوت مش حلو أو صفافير أو صريخ على الكمانجا. في ناس بتسميها أسامي كتيرة يعني. ازاي نطلع الصوت نظيف على الكمانجا حتى لو احنا كنا مبتدئين؟ يعني مش لازم ان انا اعملها بروفيشنال، بس تبقى الصوت المسموع نظيف، صوت حلو يعني. فهنعرف ده دلوقتي ان شاء الله. هقول لكم حاجات رؤوس كده بسيطة، لو ان شاء الله لو عملتوها يعني هتلاقوا الصوت كويس على الكمانجا ومش هتطلعوا نشاز. يلا بينا. اول حاجة رقم واحد، مسكة الكمانجا. مسكة الكمانجا مهمة جدا، يعني قبل ما ابدأ اعزف اصلا واعمل اي حاجة ابقى ماسكة الكمانجا صح. لان لو ماسكاها غلط اكيد الصوت هيطلع مش حلو. لو انا ماسكاها واقعة كده والقوس هيبقى، هنتكلم دلوقتي على النقط التانية لها علاقة بالقوس. بس اول حاجه ان انا ابقى ماسكه الكمانجه مظبوطه، الدقنه في مكانها، الكمانجه على كتفي مظبوط، ايدي مكانها مظبوط، القوس طبعا ماسكه القوس تكون مظبوطه. ده رقم واحد، الكمانجه تكون ممسوكه صح، والقوس وطبعا ايه وضع الايد، وبرده ده هنتكلم فيه. بس رقم واحد مسكه الكمانجه تكون مظبوطه تمام. رقم اتنين، بالنسبة للقوس لازم يكون متألفن كويس بالمادة اللي هي بتبقى جاية مع الكمانجة الألفونيا دي، لونها أصفر كده. هوريها لكم برضو عشان الناس المبتدئين اللي لسه ما يعرفوهاش. اللي هي دي، اللي هي بيبقى لونها أصفر، مادة زي شمعية كده. دي الألفونيا. المفروض القوس يبقى متألفن كويس. لو القوس مش عليه جزء كافي من المادة دي، القوس مش هيطلع صوت، أو هيطلع صوت كده ايه، في بحة كده او صفافير، او مش هتلاقي الصوت النغمة مظبوط يعني. طبعا هو متألفن، فكنت عايزة اوريكم الصوت هيبقى عامل ازاي، بس هو القوس عندي متألفن يعني. فتبقى مألفن القوس كويس، يعني حاطط عليه من المادة دي يكون كافي، يعني يكون كفاية عليه تمام. بالطريقة دي ببدأ جزء جزء، عشان برضو الناس المبتدئين اللي ما تعرفش. بمسك القوس والمادة دي معايا، وببدأ جزء جزء من القوس لحد ايه ما اعمل القوس كله تمام. ده اول حاجة. تاني حاجة كمان مهمة جدا بالنسبة للقوس، انه ما يكونش مشدود قوي على الاخر. ده بيعمل برضو صوت بيخلي الكمانجة تصرخ يعني وانت بتعزف. يعني برضو ما يكونش مرتخي قوي، بس يكون وضع ايه مريح زي كده بالظبط، نفس كده. طيب مش عارفة ابين لكم ولا لا. تمام. يعني ما تشدوش قوي وبرضو ما ترخوش قوي عشان الصوت يكون مظبوط تمام. يبقى قلنا رقم واحد مسكة الكمانجة تكون مظبوطة، القوس يكون متألفن كويس، وما يكونش مشدود قوي، اكون ماسكة القوس صح، ماسكة الكمانجة صح. ايه تاني؟ رقم تلاتة، وضعية ايدي او وضعية الايد، والايد اللي ماسكة الكمانجة والايد اللي ماسكة القوس تمام. انا ماسكة الكمانجة ما كنتش عاملة كده قوي، ما كنتش طبعا ايدي هنا مظبوطة، ما كنتش عاملة ايدي كده مرجعاها، ما كنتش فاتحة ايدي هنا قوي مثلا، تكون كده بالظبط تمام. الايد اللي ماسكة القوس تكون الكتف ما يكونش عامل كده، ما يكونش عالي مثلا، الكتف يكون الوضعيه الصحيحه طبعا كلنا عارفينها. هحاول احط لكم صوره دلوقتي على الفيديو بالوضعيه الصحيحه لمسك الكمانجا والكتف ووضعيه الايد وكده تمام. بعد كده لما اجي اعزف مكان القوس، مهم جدا مكان القوس ده رقم 3. ما كنش بعزف هنا على المرايه، الصوت شوفوا مش حلو خالص، بيطلع فيه بحة والصوت مش مظبوط تمام. وما يكونش عند الفرسة، هنا الصوت هيبقى اكيد باين لكم يعني، الصوت عالي جدا مزعج ومش واضح يعني، مش مظبوط تمام. المفروض الوضع الصح يكون بين الفرسة وبين المراية هنا في النص كده تمام. معلش اعذروني علشان لسه خارجة من دور برد فمعلش. المهم هيكون شايفين المراية والفرسة، القوس يكون موازي ليهم في النص تمام. هحاول اوريها لكم هنا عن قريب. المنطقة دي المراية والفرسة، القوس يكون هنا كده في النص تمام. بس طبعا ايه بالوضع الصح. علشان تظبط الوضع ده في البداية خالص لو انت مبتدئ،
قلت كتير قبل كده ان انا اقف قدام مرايه. انا لحد دلوقتي يعني احنا لسه بنتعلم وكلنا بنتعلم لحد دلوقتي، علشان برضو ابقى مراقبه نفسي لو انا في البيت. إيه المشكله لما اقف قدام المرايه وانا بعزف؟ عشان ابقى مثبته وضعيتي صح لفتره طويله، فخلاص انت كده كده بتتعود على الوضعيه الصح دي. تمام. فلو انت مبتدئ اقف قدام مرايه علشان تظبط مكان القوس مظبوط، ويكون ايه موازي زي ما قلنا للمرايه والفرسه، ويكون في النص. تمام. رقم 4، علشان ما طلعش صوت نشاز او صوت مش حلو على الكمانجة، مهم جدا ان انا اكون اصلا مثبتة صوابعي على النغمات صح. ده مهم جدا. يعني ما كنتش مثلا اي سلم مثلا كوردلا، لازم يكون نغماتي مظبوطه، ما يكونش مثلا لا ناقصه هنا غلط او زايده، فده الصوت هيطلع مش مظبوط. بالاضافه الى ان انا ابقى دايسه على الوتر صح او عافقه النغمات صح. ده مهم جدا ان انا ما اكونش في ناس، يعني انت مثلا ايه النغمه دي لو انا مش دايسه على الوتر قوي، لو مثلا سامعين الصوت، غير لما انا بقى اعمل كده ادوس على النغمه جامد على الوتر، ان انا ابقى ماسكه النغمه صح. تمام. فكده الصوت هيبقى بتاعها مظبوط. ده مهم جدا ان انا ابقى دايسه على النغمات صح، ما اكونش سايبه فراغ او مش قافله على الوتر صح. تمام. فضروري جدا تكون ابعاد النغمات او ابعاد السلالم عندك تكون مظبوطه، وتكون متدرب كويس علشان تطلع الصوت مظبوط. لو انا مش ظابطه النغمات، لو انا بعمل اغنيه مثلا ومش ظابطه اماكن النغمات بتاعه الاغنيه او المقام ده، فهتطلع الاغنيه نشاز طبعا، والصوت مش حلو وحاجات كتيره يعني. فمهم ان انت تبقى مثبت متدرب كويس على السلالم وعلى الاغنيه وعلى النغمات مكانها الصحيح قبل ما انت تبدا تعزف، علشان ما يبقاش فيه نشاز. حاجه مهمه كمان ان انت لما تيجي تعزف ما تبقاش دايس على القوس قوي، على يعني مثلا اي نغمه ما ادوسش قوي. سامعين؟ ده كده انا بضغط قوي، عامله باور زياده على القوس. فعلشان يطلع الصوت نظيف ان انت برضو مش وما تسيبهاش قوي، ما يبقاش خفيف قوي وما يبقاش. تمام. ان انت تخف باور على القوس، ده كمان هيساعدك انت كمبتدئ ان انت تطلع صوت كويس من الكمانجة وما يبقاش فيه نشاز. حاجة كمان مهمة جدا، دي اول حاجة، مش هقول ان هي اخر حاجة، دي اول حاجة تكون واخد بالك منها علشان ما تطلعش نشاز من الكمانجة، ان انت تكون ظابط متون الكمانجة او الدوزان يكون مظبوط صح. ده اهم حاجة يعني، الف باء زي ما بيقولوا. رقم 1 ان انت تكون ظابط دوزان الكمانجة. لو الدوزان مش مظبوط النغمات هتطلع مش مظبوطة، حتى لو انت ايدك مظبوطة والدنيا هتبقى باظت يعني. وطبعا هتلاقوا فيديو احطه لكم في صندوق الوصف واحنا بنظبط او ازاي بنظبط دوزان الكمانجة. وفي طبعا فيديوهات كتيرة متكلمة في الموضوع ده، ان انت ازاي تظبط الدوزان. ده الموضوع سهل ان شاء الله يعني. واي سؤال عندكم برضو اكتبوا لي في التعليقات وانا معاكم ان شاء الله. يا رب تكونوا استفدتوا من المعلومات البسيطة دي. بس هي دي اللي جت في دماغي دلوقتي، الحاجات البسيطة قوي للناس المبتدئين علشان تحسن من صوت الكمانجة او ما تطلعش نشاز على الكمانجة. واعذروني من الكحة وكده، معلش ان شاء الله المرة الجاية تكون احسن. وشكرا ليكم، مع السلامة.